السلام عليكم. الدرس ديال اليوم غادي يكون عبارة عن واحد لو جيد ديال لي طرافو براتيك اللي كيتعلقوا بلا لوجيك سيكونسيال، يعني دليل ديال الأعمال التطبيقية والأشغال التطبيقية الخاصة بالدرس ديال لوجيك سيكونسيال. غنتعرفوا على لي سيركوي اللي غادي نبقاو نخدمو بهم، وبالضبط كيفاش ندير لافيشاج ديال دي نومبغ اللي هما يعني بالبينير نردهم للديسيمال. دونك الأغلبية ديال لي تي بي غادي اللي يعني لي تي بي ديال اللوجيك سيكونسيال كيتعلقوا يعني بدي سيركوي سيكونسيال. و المثال يعني اللي كيتحط بزاف هما لي كونتور. دونك ان كونتور سواء كان سينكرون ولا اسينكرون. دونك لو تي بي المطلوب منك في التي بي شنو هو اولا تعرف تصاوب السيركوي ديالك باستعمال لي باسكول. دونك هادشي راه شفنا الدرس ديالو، ومازال غادي يعني نزيدو نتعمقو فيه كتر. شفنا لي كونتور اسينكرون اللي عندهم مودولو 2 على بويسونس ان، واللي عندهم مودولو يعني ديفيرون ديال 2 على بويسونس ان. وغنشوفو من بعد لي كونتور سينكرون تا هما، ويعني كيفاش نديروهم. كيبقى دابا لو تي بي هو انك اول حاجه تصاوب السيركوي ديالك يعني هادشي مساله يعني كتعلق انك واش فاهم الدرس ولا ما فاهموش. راه كيما شفتو راه لي كونتور شي حاجه بسيطه انك تصايبو باستعمال لي باسكول. كتصاوب السيركوي دابا في البراتيك كيخصك تافيشي لو ريزولطا ديال الكونتور، يعني كنستعملو واحد لافيشور، واحد ولا جوج ولا ثلاثة. المهم حنايا بالنسبة لهاد المستوى اللي كنخدمو فيه غنستعملو غير واحد من لي كونتور اللي غادي نديرو. ما غاديش نفوتو يعني مودولو 8 كاع، يعني غنحتاجو غير افيشور واحد. يعني الأعداد اللي غادي نستعملو يعني من صفر حتى لثمنية، من حتى لسبعة، يعني ما نفوتوش سبعة. جو بونس با نفوتو سبعة، يعني ما نحتاجوش كتر من افيشور واحد. افيشي غير عدد واحد، يعني الكونتور ديالي يبدا يحسب صفر واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ويعاود صفر واحد. مثلا في هاد الحالة ديال موديلو 8 مثلا. إذا غنشوفو اليوم كيفاش أنا دابا صاوبت السيركوي ديال الكونتور. دابا خاصني سيركوي خور اللي غيدير ليا لافيشاج، يعني داك السيركوي د لافيشاج كيفاش نحصلو عليه، كيفاش نترجم يعني هداك الكونتور. شنو كيخرج ليا الكونتور في لي سورتي ديالو؟ كيخرج ليا اعداد اللي هما كودي بالبينير. كيفاش دابا نشد هداك البينير ونحولو للديسيمال باش انا نبقى نشوف في هداك لافيشور ديالي اللي هو بحال واحد الشاشه صغيره فيها دي ديود صغار كيبقاو يشعلوا. كل رقم كيشعلوا دوك لي ديود تعطيك مثلا صفر، تعطيك واحد بدي ديود تيشعلوا بحال هكا، بحال الشكل ديال الكالكولاتريس. دوك لي سيغمون اللي كيشعلوا 7 سيغمون كيبقاو يشعلوا قطع صغيره هكا، هما عباره عن دي ديود بولات صغيورين. دونك كيشعلوا فيما تتوصل لشي رقم كيشعلوا دوك لي سيغمون اللي كيعبروا على داك الرقم. تيبان لك الارقام في ديك الشاشه، ودوك الارقام بطبيعه الحال ما تيكونوش بالبينير، تيكونوا بالديسيمال، الارقام اللي كنستعملوا حنايا في الحياه اليوميه. غنشوفوا اليوم كيفاش من بعد ما صاوبنا لو سيركوي ديال الكونتور. مثلا الا كنا غنديرو تي بي ديال ان كونتور ا5 صاوبت السيركوي ديالي. دابا بغيت ندير لافيشاج. كيفاش ندير؟ اذا كيف ما قلنا لو ريزولطا ديال الكونتور غادي نستعملو ان افيشور 7 سيغمون باش نشوفوه يعني على شكل ارقام بالديسيمال. الكونتور مثلا هو تيحسب ليا مثلا من صفر حتى لسبعة، تعطيني مثلا 3 سورتي اللي هما كودي بالبينير. انا داك البينير باغي نحولو للديسيمال. دونك كنستعمل ان افيشور 7 سيغمون بحال هذا اللي كتشوفو دابا. لي زافيشور 7 سيغمون فيهم جوج انواع، كاين اللي هما ا كاثود كومان وكاين اللي هما ا انود كومان. المهم السميه ما تلفكمش، ولكن اللي يعني باختصار شنو هو الفرق بيناتهم. اللي هو ا انود كومان دونك هو بالنسبه لهاد لي زافيشور هادو عندهم واحد كما كتشوفوا هنا هاد البور هذا اللي هنايا
اللي الوسط تيكون معاود هو نفسو، راه لاصق مع راسو، هو نفسو. ولي بور الاخرين هما ديال دوك البورات اللي كيشعلو، دونك راه مسمينهم A B C D. دونك A B C D E F G هما يعني اللي كيشعلو باش كيعطيوك شي رقم. مثلا هو هذا لا فيشور سيت سيغمون ديالي، مثلا صفر راه غادي يشعل ليا هادو مثلا بحال هاد الشكل. بغيت مثلا واحد غيشعل ليا هادو بحال هكا مثلا. بغيتي جوج غيشعل مثلا بهاد الشكل هذا. هي غادا ثلاثة مثلا تيشعل ليا هادو. دونك راكم ديجا شفتو بحال هادشي هذا، بحال اللي كاينين في الكالكوليتريس هما راه كيستعملو تقريبا نفس البرانسيپ الى اخره. وكاينه فيه حتى ديك لو بوين ديسيمال هنايا. دونك هنا كتلقى فيه واحد النقطه هنا الا كنتي غتافيشي شي عدد بالفاصله، دونك هي هذه اللي هنا لو بوين ديسيمال. دونك هما كل وحده من هاد البولات هادو اللي كيشعلوا باش كيوريوني الارقام، كل وحده هي عباره عن ديود. دونك اون ديود لي الكترولومينيسونت اللي كتضوي. دونك هذيك لا ديود نتوما كتعرفوها على لا ديود انها كتسمح بمرور التيار في واحد الاتجاه وما كتسمحش بمرور التيار في الاتجاه المعاكس. يعني الا عطيتيها لاليمونطاسيون في واحد الاتجاه راه غادي تشعل، وإلا عطيتي لها في الاتجاه المعاكس راه ما تشعلش. وهذا هو اللي يعطينا الفرق ما بين هاد لافيشور اللي هو انود كومان واللي هو كاثود كومان. كيف ما كتشوفوا دوك لي ديود تشوفوا كيفاش مبرونشين هنايا. في الانود كومان راهم مبرونشين في واحد الاتجاه، وفي الكاثود كومان راهم مبرونشين في الاتجاه المعاكس. يعني في الانود كومان داك الكومان يعني داك البور الوسطاني اللي هو معاود الفوق والتحت راه نفسه واحد اللي كاين، يعني كيف تبرونشي غير من جهه وحده. دونك هذا كيلعب الدور ديال البلوس. دونك الا صيفطتي تيار من هنايا مثلا وبغيتي تشعل هادي راه غادي تبرونشي. مثلا بغيت نشعل هاد هذا راه غادي نبرونشي هنايا البلوس 5 فولت ديالي غنبرونشي هنا، وهنا غادي نبرونشي لا ماس باش لا ديود ديالي يدوز فيها التيار في هاد الاتجاه هذا. فوالا. وبالنسبه للكاثود كوما راه العكس، كتلقى لا ديود مبرونشيه بالمقلوب. يعني انت الا بغيتي تضوي مثلا هاد هادي هاد لو سيغمون راه كيخصك تعطيه البلوس من هنايا بلوس 5 فولت باش التيار يدخل هكا ويدوز في لا ديود في هاد الاتجاه، وهنايا كتبرونشي لا ماس. دونك يعني هذا هو الفرق بيناتهم. واحد كان برونشيه مع البلوس، واحد كان برونشيه مع لا ماس فقط. بالنسبه لهادوك A B C D E F G و حتى لو بوين ديسيمال بغيتي تضوي الفاصله راه كتضويها من هنا. دونك هادوك كنبرونشيهم مع لو سيركوي اللي كيدير ليا لو ديكوداج اللي كيترجم من البينار للديسيمال. دونك هذاك لو سيركوي ديال الديكودور غادي نشوفوه حتى هو دابا كيفاش نخدمو به. دونك لي سورتي ديالو هما اللي كنبرونشي كل وحده مع لا ديود ديالها. دونك هذاك لو سيركوي ديال الديكودور جهه كتبرونشيها مع يعني لي زونطري ديالو كنبرونشيهم مع البينار، كتعطيه البينار من واحد الجهه، ومن الجهه الاخرى كيخرج لك الديسيمال. تيخرج لك الديسيمال هادي يبقى يشعل هاد البولات ديال هاد لافيشور 7 سيغمون. دونك كل واحد راه بسميتو. راه عندك بوتيت ا بي سي دي الى اخره، كل واحد تبرونشيه مع البلاصه ديالو. وكيبقى الفرق قلنا الا كان انود كومان راه كنبرونشي داك الكومان مع البلوس، الا كان كاثود كومان كنبرونشيه مع الموان. اذا كيف ما قلنا كاينين جوج الانواع ديال لي زافيشور 7 سيغمون. كاينين اللي هما انود كومان تيتبرونش داك الكومان ديالهم مع البلوس، وكاينين اللي هما كاثود كومان داك الكومان ديالهم كيتبرونشا مع الموان. غنشوفو دابا الطريقه كيفاش نتعرف عليهم باستعمال الملتيمتر. دونك باش نتعرف عليهم باستعمال الملتيمتر، اولا كنحط الملتيمتر ديالي في هذه الوضعيه هذه اللي كتشوفوا هنايا ديال التيست، راه مرسوم فيها واحد لا ديود. وكنجي بالنسبه اللي هما كاثود كومان، داك الكومان ديالو قلنا كيتبرونشا مع الموان. انا ما عارفش، ممكن نجرب. كنحط انا الا حطينا داك يعني البور اللي هو الموان،
حطيتو في داك الكومان ديال لافيشور 7 سيغمون، وشديت البور لاخر ديال الملتيمتر اللي هو سوبوزي اتر البلوس وحطيتو في لي بور الاخرين، فكل سيغمون كيشعل. في هاد الحاله هادي كيشعل لو سيغمون، لان كيف ما شفنا راه دوك دي ديود، وانا دابا راه كنعطيهم لاليمونطاسيون في لو سونس اللي كيخليهم يشعلوا. دونك الا درتي هذيك ولا قلبت بطبيعه الحال راه ما غيشعلوش. وهنا كنعرف انه الا درتي الكحل ديال الملتيمتر في داك الكوما ودرتيه الحمر في الجويه الاخرين وشعل، تعرفوا انه راه كاطود كومان، يعني كيحتاج الموان في هذيك لابارتي كومون ديالو. دابا بالنسبه اللي هو انود كومان، هنايا هذا كيحتاج البلوس باش يشعل، يعني لي سيغمون ديالو. يعني كنحط البلوس هنايا بالنسبه للملتيمتر هو الحمر، كنحطو في داك الكومان وكندير الكحل في لي سيغمون ديالي، هنا كيشعلوا في هذه الحاله. هكا كنعرفوا انه هذا راه انود كومان، والعكس راه ما غاديش يخليه يشعل. دونك هنايا هذه الطريقه العمليه، يعني ما عرفتش انايا عندي انا في شخصيه سيغمون ما عرفتوش، هذه الطريقه باش كنعرفوا باستعمال هذا لو تيست البسيط باستعمال الملتيمتر. غنشوفوا دابا كيفاش نخدموا يعني بالديكودور، الديكودور بي سي دي اللي كيترجم ليا قلنا من البينار للديسيمال. دونك ديكودور بي سي دي، دونك بي سي دي راه شنو لو كود بي سي دي؟ هو كود اللي هو بي سي دي هو بينار كودي سور اون ديسيمال. يعني بي سي دي هذا هو الاختصار ديال كلمه بينار كودي اون ديسيمال، وكنا تعرفنا عليه في الدرس ديال لا لوجيك كومبيناتوار. دونك باختصار شنو هو هذا الكود بي سي دي؟ دونك البي سي دي راه هو البينار. الا كنتي من صفر حتى لتسعود، البي سي دي يساوي البينار. الا فتي تسعود كيولي البي سي دي مختلف على البينار، ولكن راه قريب ليه. انا نشرح لكم نذكركم به شنو هو. دونك الا عندك واحد العدد مثلا عندي مثلا 53، بالبي سي دي كيفاش كنكتبها بالبي سي دي؟ كنشد 3 وتنكتبها سور 4 بيت بالبينار، وكنشد 5 وتنكتبها سور 4 بيت بالبينار. دونك 3 شنو غادي تولي هي هنايا عندي 0 0 1 1، هكذه هي 3، و5 هي دونك عندي هنايا 0 1 0 1. دونك هذا هو البي سي دي. هناك كتشد واحد العدد، دونك هذا الديسيمال، وهذا هو البي سي دي. علاش حنايا كنحتاجو نترجمو يعني البي سي دي نترجمو للديسيمال باش نافيشي الارقام؟ دونك لان عندي لي زافيشور فيهم غير 7 سيغمون. دونك لي زافيشور اللي عندي يلا كيافيشيو ليا الاعداد من 0 حتى ل 9. بيان سور نقدر نافيشي ديك ا بي سي دي او اف ديال ليكزاديسيمال حتى نقدر نافيشي ليهم، ولكن المهم كيافيشيو ليا رقم واحد يعني بالديسيمال. يعني انا الا عندي مثلا ان كونتور موديلو ما عرفتش انايا موديلو 16 ولا موديلو 32، واحد الكونتور اللي كيحسب الاعداد اللي هي كبيره اللي هي بالديسيمال تكتب على جوج ديال لي بيت ولا 3 ولا. دونك يحتاج اكثر من افيشور واحد. دونك كل افيشور ديال العشرة ديال الوحدات كنعطيه كنشد دوك 4 لي بيت كنترجمهم من البينار ني سور 4 بيت كنافيشيهم يعني سور لافيشور الاول ديال العشرات حتى هما كنشدهم كنكوديهم سور 4 بيت هما وكنافيشيهم حتى هما وهي غادا. هذا هو علاش كنحتاجو ان ديكودور اللي هو من البي سي دي للديسيمال. ولهاد لي ديكودور هادو كاينين اللي هما كيخدموا مع لي زافيشور اللي هما انود كومان. دونك عندكم هاد 74 47 هذا كيخدم معاهم كيخدم مع لي زافيشور لي انود كومان، والاخر اللي هو 48 هذا كيخدم مع لي زافيشور
اكاثود كومان. دونك لانود كومان قلنا بالنسبه لك الكومان ديالو كنبرونشيه مع البلوس. كيفاش شنو خاصني دابا باش نشعل انا دوك البولات ديالي؟ خصني الموان، خصني شي حاجه اللي هي اكتيف سور زيرو. دونك لي سورتي كتشوفوهم هما هاد ا بي سي دي او اف جي، هما هادو لي سورتي ديال الديكودور ديالي، راهم فيهم بار يعني اكتيف دي سورتي اللي هما اكتيف سور نيفو با سور زيرو، يعني كيعطيوني بحال ان نيفو با بحال الشكل ديال لاماس. دونك هادو كتبرونشي كل وحده مع ديالها وكتحصل هادوك الارقام اللي بغيتي ديال لافيشور سيت سيغمون ديالك اللي هو انود كومون. بالنسبه لافيشور اللي هو اكاثود كومون، هادو راه كيعطيو ان نيفو اللي هو او. لان لي زافيشور اكاثود كومون راه كنبرونشيهم هنايا مع لاماس. كيفاش شنو خاصني باش نخدم دوك لي ديود؟ كيخصني نيفو او اللي هو زايد 5 فولت، المهم واحد النيفو اللي هو او. شي علاش هادو كيعطيو ان نيفو او باش كيشعلو دوك البولات ديال لافيشور سيت سيغمون اللي هو اكاثود كومون. دونك هادو هما لي سورتي ديالو راه باينين. هادو كنكابليهم مع يعني مع لافيشور سيت سيغمون. غنشوفو اون ديتاي كيفاش كيتكابلو. عندي لاليمونطاسيون ديالو هي هادي. دونك هادو كيمشيو ل 5 فولت، وعندك الجهه الاخرى عندك لاماس. دونك هذا كيمشي للاماس في لي دو كا. اشنو عندي عاوتاني؟ عندي لي زونطري ديالو. لي زونطري ديالو عندي هما هاد ا 0 ا 1 ا 2 ا 3. دونك هنايا عدد اللي هو بالبينير بحال تنكتبوه على هاد الشكل. دونك لو بيت لو بلو سينيفيكاتيف هو ا 3 ا 2 ا 1 ا 0. بحال قلتي هاد الاس هادي جوج اس صفر، جوج اس واحد، جوج اس 3. دونك سور 4 بيت. كل ديكودر تيديكودي ليا غير 4 بيت صافي. دونك هادو هما لي زونطري ديالهم هادو اللي هنايا. دونك بالنسبه للحالات الجوج كيبقاو ليا دابا هاد لي زونطري 3 و4 و5. دونك ال تي هي لامب تيست. دونك ديما فاش تشوفوا شي حاجه فوق منها بار يعني راه اكتيف سور زيرو. الا عطيتيها زيرو عاد كدير داك الدور ديالها. دونك ال تي الا عطيتيها واحد، دونك الا عطينا لهاد ال تي 5 فولت راه ما كدير والو، تدير حتى حاجه، يعني تيخدم ليا الديكودور ديالي فونكسيونمون نورمال. الا عطيتي ال تي زيرو كدير تيست ديال لي لومب ديال لافيشور. يعني الا عطيت لهادي ان نيفو با على هاد ال تي هادي، شنو كيطرا؟ كاع لي لومب ديال لافيشور ديالي هو لافيشور، هاد لي لومب كاملين تيضويو بما فيهم حتى لو بوين ديسيمال حتى هو تيضوي تيشعل. تنشوف واش لافي الا بغيت نجرب لافيشور ديالي واش خدام كنجربو بهاد ال تي. داكشي سموها لومب تيست، يعني كدير تيست ديال لي لومب ديال لافيشور ديالك. الا عطيتيها زيرو، الا برونشيتيها مع الزيرو مع لاماس، راه كتشعل ليك لي لومب ديال لافيشور كيف ما بغى يكون. شنو داخل هو عنده هنا في لي زونطري بحال ما صافي تيبقاش يتاثر بلي. الا عطيت زيرو هنايا ما كيبقاش يتاثر بلي زونطري ديالو، شحال ما كان داك العدد صافي هو تيشعل كلشي في دقه. عندي هنايا هاد لو بور 4. هاد لو بور 4 فيه جوج، فيه اون اونطري وفيه اون سورتي. دونك بي اي هي اون اونطري. دونك بي اي هي بلانك انبوت. دونك الا عطيت لبي اي زيرو، بيان سور هادشي الا كان لومب تيست في الواحد، يعني الا ما كنتيش مخدم لومب تيست. الا خدمت بي اي يعني عطيتها زيرو حتى هي كتخدم بالزيرو، عطيتها واحد راه ما تخدمش. الا عطيتها قلنا زيرو كتطفي ليا كاع لي لومب ديال لافيشور، تطفيهم مهما كان عندي في لي زونطري ديالي تطفيهم. كيبقى لي دابا هاد ار بي او و ار بي اي. دونك هادو ما غاديش نحتاج ليهم الا كنت غادي نخدم اكثر من افيشور. يعني مثلا كنت غادي نافيشي مثلا جوج ارقام ولا ثلاثه ولا اكثر.
دونك في هاد الحالة كنحتاج لهادو. دونك ار بي او راه هي اوتبوت، دونك ريبل بلانك اوتبوت، وهاد ار بي اي ريبل بلانك انبوت. شنو كيفاش كيخدموا؟ دونك الا كان هذيك نشوفوا ار بي اي بعدا، عاد نهضروا على ار بي او اللي هي مشتركه، يعني كاين فيها بي اي وفيها ار بي او. دونك شنو الفونكسيونمون ديالها اللي بغيت نخدمها كوم اونطري؟ شوفوا دابا الخط فونكسيونمون ديالها كيف الا بغينا نخدموها كوم سورتي. دونك قلنا ار بي اي شنو كدير؟ ار بي اي الا عطيتها زيرو كطفي ليا لافيشور الا كان غي افيشي زيرو. دونك الا كان لافيشور ديالي غادي افيشي ليا العدد صفر وكنتي عاطي الار بي اي زيرو، هادشي بشرط بيان سور لومب تيست ما عطيهاش زيرو. الا كنتي عاطي الار بي اي زيرو في هاد الحاله ما لافيشور ديك ما كيشعلش. دونك نورمالمون الا كنتي غتعطي الا كان غي افيشي زيرو غيشعلوا ليا هادو بحال هاد الشكل. الا كنتي نتا مخدم ار بي اي عطيها زيرو ما تيشعلش، هو تيشعل فيه حتى حاجه ما كتشعل. وفاش كنحتاجو حنا هادشي؟ كنحتاجو قلنا الا كنت غادي نخدم بزاف ديال لي زافيشور سيت سيغمون. دونك الا كنت غتخدم بزاف لي زافيشور سيت سيغمون، انا مثلا غادي نافيشي مثلا عندي ثلاثه، مثلا عندي بحال هادشكل ثلاثه د لي زافيشور، وبغيت نافيشي مثلا العدد 17 مثلا. ما بغيتش انا نافيشي هنايا زيرو، ما بغيتش نكتب 17 على هاد الشكل. نورمالمون 17 غادي يخرج ليا بحال هكا 0 1 7. انا بغيت نكتب 17 بالشكل العادي، واش نكتب هاد الزيرو. دونك شنو كان الا خدمتي ار بي اي، دونك هنايا في هاد الحاله هاد لافيشور هذا الاول الا كان غي افيشي زيرو تيولي ما يافيشي حتى حاجه. دونك هذا نفترضوا مثلا ان كونتور غادي تيدور، افترضوا مثلا هذا فيه مثلا 7 مثلا، مازال ما وصلش ل 17، مثلا عنده فيه 9 مثلا. دونك 9 غادي يدير ليا بحال هاد الشكل. دونك انا هذا ما بغيتوش يافيشي ليا هاد الزيرو، ما غاديش يافيشي. الا كان عنده في ار بي اي زيرو ما غاديش يافيشي. دونك و ار بي او شنو كدير؟ دونك هي يعني اذا كان لافيشور ديالك يعني اللي فيه زيرو تيخرج لك من تما واحد النيفو زيرو، وكنستعملو يعني اون كاسكاد باش ما يبقاوش يشعلوا هذوك لي زافيشور اخرين. دونك حنا غادي نشوفوهم دابا بالتفصيل، يعني نشوفو مثال بالتفصيل. المهم اللي تعقلوا عليه هو انه انت بغيتي تخدم لافيشور ديالك يعني بالشكل الاعتيادي، كتعطي لهاد لي الثلاثه هادو ال تي و هاد ار بي او بي اي و ار بي اي كتعطيهم واحد. الا عطيت لهادو واحد يعني بلوس في سي سي ولا 5 فولت ما تيديروا والو، تيديروش الخدمه ديالهم، كيخليو لافيشور ديالي افيشي كلشي. حنا غادي نشوفو كما قلنا اون ديتاي الفونكسيونمون ديالها. اذا عمليا كيفاش نبرونشيو يعني لو ديكودور مع لافيشور 7 سيغما. اول حاجه نبرونشي لاليمونطاسيون ديالي. دونك الفي سي سي كنديها ل 5 فولت اول حاجه. ولا بحال دابا هنا عندي انا فيشور اللي هو انود كومان، دونك حتى هي هادي غنديها ل 5 فولت. ياك قلنا الا كنت غادي نخدم انايا غير يعني بافيشور واحد بالنسبه لهاد لومب تيست وهاد بلانك انبوت وهادو غادي نشدهم كاملين ونعطيهم لو نيفو او واحد اللي هو 5 فولت، حتى هو نعطيهم 5 فولت باش ما يخدموش بحال تنلغيهم. دابا نبرونشي لا ماس ديالي. دونك لا ماس هي ديال الديكودور، نديها لا ماس. ودابا نبرونشي لي زونطري. دونك لي زونطري تيكونوا جايين نورمالمون مثلا من شي ديكودور، من شي كونتور، ولا دي زونطري دي سويتش اللي كنشعلهم انا راسي. دونك هما هادوك ا0
A1 A2 A3 دونك هادو جايين من شي بلاصة من شي سورس، دونك كنبرونشيهم مع ديك لا سورس، سواء لي سورتي ديال الكونتور ولا شي حاجة، كل واحد كنبرونشيه مع ديالو. قلنا هذا يعني عدد تيمثلوا واحد العدد بالبناء، دونك هادو جايين من اون سورس معينه. انا ماغاديش نحدد دابا شناهي هاد لا سورس، تقدر تكون لا سورتي ديال شي كونتور، تقدر تكون دونك هاديك لا سورس تقدر تكون زيرو، تقدر تكون واحد، يعني تقدر تكون فيها بلس 5 فولت، تقدر يكون فيها زيرو. في الحاله الا فيها بلس 5 فولت ما كاينش مشكل، راه كيسجل هاد لو ديكودور كيسجل عنده هنا في لونطري 5 فولت يعني واحد. الا كان ديك هاد لا سورس هادي فيها زيرو، في هاد الحاله كاين عندي واحد الاشكال، هو انا ديك لا سورس تبقى معلقه يعني ما فيها والو. دونك شنو كندير باش كنأكد انها يدخل ليها زيرو؟ دونك فاش لا سورس ديالي هنا فيها زيرو يعني ما تيدخل حتى تيار هنا، ما تيدخل حتى شي تيار، يعني بحال كي الدار محلوله، بحال ما مبرونشيهاش، بحال ما مبرونشيش هذاك السلك تمايا. دونك باش كنتاكد انهم تيكون فيهم لو نيفو با، كل وحده من هادو دونك كنبرونشيها مع لا ماس اترافير اون ريزيستانس. باش كنأكد انه راه هنايا دونك الا كانت لا سورس اللي جايه ليها فيها زيرو، راه مع لا ماس صافي، راه فيها النيفو با، مفيهاش يعني ماشي بحال ما برونشيتهاش، ماشي يعني ما تبقاش هكا دونك الفلوط هكا في السما، ما فيها ما شنو هو بحال ما برونشيتيهاش. الا كان هنا عندك زيرو بحال ما كاين داخل عندك حتى شي تيار، الدار محلوله. ما كاين فاش كتبرونشي هكا اترافير دي ريزيستانس مع لا ماس، تاكد انه الا ما جايش عندك شي تيار من لا سورس، يعني ما جايش عندك يعني ان نيفو او، راه عندك اوتوماتيكمون لو نيفو با. دونك بالنسبه للقيمه ديال ديك لا ريزيستانس في الغالب كنستعملو 1 كيلو. بالنسبه دابا لي سورتي ديالي، دونك هادو تاهما كنبرونشي كل حاجه مع ديالها. دونك غنديها ل بي غنديها ل بي، ولكن من الاحسن نديوها اترافير دي ريزيستانس باش من يعني الا كان التيار اللي غادي باش كنتحكم في التيار ما يكونش يعني قوي ويحرق ليا لا فيشور ديالي. دونك نديها ل بي غادي نديها ل بي. دونك كنستعملو دي ريزيستانس هنايا اللي ماشي دي ريزيستانس طالعين بزاف، ودي ريزيستانس اللي فيهم باغ اكزومبل 400 اوم ولا بحال هاد ولا 360. المهم دي ريزيستانس اللي هما فهاد لوردغ هذا 300 400 بحال هاد الشكل. كل حاجه هنا كنديها لبلاصه، سي بلاصه، دي تا هي لا ميم شوز. قلنا من احسن نستعملو دي ريزيستانس باش التيار ما الا كان قوي يعني ما يخسرش ليا هاد لافيشور ديالي. اف تاهي نديها ل اف فوالا. و جي نديها ل جي. شكون اللي بقى دابا؟ بقى هاد لو بوين ديسيمال. الا كنتي باغي الفاصله تشعل برونشيها مع لا ماس، لان هذا عندي انود كومان. دونك الا بغيت هاد الفاصله هادي بين قوسين، الا بغيناها تشعل، الا كنت محتاج لو بوين ديسيمال، دونك الا كنا محتاجين لو بوين ديسيمال في هاد الحاله كنبرونشيه مع لا ماس. انا نديرها بين قوسين الا بغيت الفاصله، يعني ما كنتش باغيها ما غنبرونشيهاش، دونك هذيك الفاصله كتبقى ديما مشعله. داكشي علاش ما كايناش اون سورتي د الفاصله في الديكودور. دونك الا كنتي محتاج ليها راه كتبقى ديما شاعله، كتبرونشيها مع لا ماس كتبقى ديما شاعله. ما محتاجش الفاصله في هاد لافيشور ما تبرونشيهاش. دونك هادشي اللي كاين. دابا نشوفو بالتفصيل دوك لي زونطري ار بي او ار بي اي و ال تي. دونك هادو قلنا في الحاله اللي كنت غادي تستعمل يعني بلوزيور زافيشور، افيشي مثلا بزاف ديال يعني عدد مثلا اللي فيه 3 بيت بالديسيمال، مثلا شي حاجه غادا حتى ل 999 مثلا. وانا ما بغيتش الا كان عندي زيرو مثلا واحد، بغيت يبان عندي واحد بحال هكا.
جوج تبان عندي جوج، متبانش عندي هكا. دونك الا عندك 3 لي زافيشور غادي يبينوا لك واحد بحال هاد الشكل، يبين لك جوج هكا. انا مبغيتش هكا، بغيت واحد تبان عندي واحد، جوج تبان جوج، هي غادا بحال هكا نص العشرة تبان عشرة، تبان عشرة. ما تبانش هكا صفر واحد صفر، ما يبانش هاد الصفر اللي الا كان شي صفر على اليسار ما يبانش. دونك انا كيفاش كندير، كنستعمل قلنا هاد. دونك بالنسبه للومب تيست دابا ما غنديرش التيست، غادي ندي هاد اللومب تيست هذا غنديه ل 5 فولت. دونك بالنسبه ليهم كاملين هاد لي لومب تيست هادو غنديهم 5 فولت. داكشي الاخر راه شفناه دابا، ما غاديش نهضر عليه دابا، خليه. راه شفنا البرونشمون ديالو. اش كندير؟ دونك كنستعمل بالنسبه لافيشور الاول مع راه كل واحد راه مبرونشي مع ديالو. دونك هذا راه مبرونشي مع هذا مبرونشي مع هذا بالطريقه اللي عاد هضرت عليها دابا. دونك بالنسبه لهاد الاول كنبرونشي هاد ار بي اي ديالو مع لا ماس. شنو اللي دابا ولات ار بي اي فيها نيفو زيرو، فيها نيفو با، يعني ولات خدامه. شنو هو الدور قلنا ديال ار بي اي؟ الدور ديال ار بي اي هو الا كان فيها زيرو وكان العدد اللي داخل عندي هنايا في A1 A2 دونك A0 A1 A3 كان هو 000 ما كيتافيشاش، كيبقى هذا طافي. هذا هو الدور ديال ار بي اي. الا كان عندك زيرو هنايا ما يافيشي حتى حاجه، يبقى طافي. قلت لكم ما بغيتش انا الاصفر على اليمين د العدد، اصفر على اليمين ما بغيتهمش. الا كان شي عدد اخر مثلا واحد ولا 0001 ولا شي عدد اخر تيافيشي، ما تيافيشيش غير زيرو. وكنشد هادي لا سورتي ديالو وكنبرونشيها مع لونطري مع ار بي اي ديال هذا، وكنشد عاوتاني لا سورتي ديال هذا وكنبرونشيها مع لونطري ديال هذا. شنو غيوقع دابا؟ دونك الا كان عندي هنايا 0000 كيخرج ليا هنايا زيرو، يعني كتدخل ليا هنايا زيرو. يعني هذا تيولي حتى هو الا كان عنده 000 ما يافيشيهش. انا ونفس الشيء عاوتاني بالنسبه للاخر. الا كان دخل زيرو تيخرج لك في هاد ار بي او تيخرج ليا زيرو. ناخذ شي مثال، مثلا عندي مثلا العدد مثلا 23. 23 نورمالمون غادي افيشيها بحال هكا، ولكن ما ان هاد الاولاني فيه زيرو وانا عاطي الار بي اي ديالو زيرو، ما غيافيشيش ليا هاد الزيرو الاول، ما غيتافيشش. غتبان عندي هنايا جوج وغتبان عندي هنا 3 وهنا ما غيبان عندي والو، يبقى طافي. نفترض دابا عندي العدد 103 مثلا، هانتوما عندي زيرو هنايا، ولكن هاد الزيرو مهم خصو يتافيشا. دونك هنايا الكونتور الاول غادي افيشي ليا الواحد، لانه واخا انا ار بي اي ديالهم كونيكتي مع لا ماس راه غادي افيشي داك الواحد، وما تيافيشيش هو غير الزيرو. شحال غادي يخرج عنده هنا في الاوت؟ غادي تخرج عنده واحد. هاد الواحد غادي تدخل ليا لهنايا لهاد الار بي اي ديال الثاني. الا دخلت ليه واحد فهاد الار بي اي ما كيديرش الدور ديالو، وبالتالي واخا عندي زيرو هنا غادي تافيشا عندي زيرو، حيت هاد الزيرو مهم. وثلاثة غتافيشا. نشوفو شي مثال واحد اخر اللي غادي يخدم فيه داك الثاني. مثلا عندي مثلا 4، ما بغيتش انا يبان هذا، ما بغيتش يبان هذا. اذا هاد الاولاني دونك اف بي اي ديالو لاصق مع لا ماس، دونك هاد الزيرو الاولاني ما غيبانش، ما غيبانش. وبما انه عنده زيرو الاوت ديالو غادي يصيفط زيرو، ها هو صيفط زيرو الار بي اي ديال هذا اللي هنايا. حتى هو فيه زيرو وعنده في لونطري ار بي اي زيرو، ما غيافيشيش ليا هاد الزيرو. وبالنسبه لهنايا هذا راه فيه 4 راه يافيشيها، واخا هنايا راه تصيفطات ليه زيرو ولكن راه يافيشي هذيك 4.
دونك فوالا هذا هو يعني طريقة الاشتغال ديال هاد لي زونطخي هادو. حنايا كيما قلنا غادي نديرو التطبيقات الأغلبية نخدمو غير بافيشور واحد. هادو غادي نعطيهم كلهم بثلاثة بيهم، نعطيهم واحد باش ما بحال ما خدامين تنطفيهم. يعني فاش كتعطيهم واحد راه ما يبقاوش خدامين، هما اكتيف سور زيرو. اذا نكتفيو بهذا القدر بالنسبه لهذا الفيديو هذا. دونك شفنا اليوم كيفاش نديرو لافيشاج، يعني باستعمال ان افيشور 7 سيغمون كيفاش نصوب واحد السيركوي اللي خاص بلافيشاج. دونك هاد لو سيركوي اللي خاص بلافيشاج غادي يبقى تابعني في شاك تي بي. يعني كل تي بي اللي غندير اللي غادي نحتاج فيه الارقام هكا كيبانو سواء يعني التي بي ديال لي كونتور بالخصوص، دونك غنحتاج دائما نبقى نعاود نصاوب هاد لو سيركوي هذا. دونك حنا شفناه دونك اليوم كيفاش كيتصاوب، من بعد غادي نبقاو يعني نخدموه دائما اشاك تي بي. دونك من بعد نشوفو لي تي بي ديال كيفاش نبرونشيو يعني ان كونتور ونشدو لي سورتي ديالو وندوزوهم لهاد لافيشاج اللي شفنا اليوم.